جماعه فاكرين الراجل الطيب بتاع العنبك اللي هو عيد سعيد عنده تشكيله مرورا كده. النادي دي بكام يا استاذ عيد؟ 70 والدكوره 50 الناس اللي غاويه كابوريا وغاويه اكل اسماك الكنال. والصغيره يا استاذ عيد؟ الصغيره 40 السمع. دي بلد يا حاج عيد؟ بلد عندنا 140 140 برضه يا جماعه مواصفات السوبيا انك انت عايز تعرفها طازه مجمده ولا مش مجمده، تيجي تمشي على الجلده بتاعتها كده تلم نفسها تاني وتطلع تاني. شويه كابوريا ودي نفس السعر يا استاذ عيد؟ 30 والدكوره 30. اسعارك كويسه النهارده جدا جدا. انت ايه؟ بوري ده؟ بوري ده 50 واللوت لوت لوت كزاري على الميه مالحه. ده بكام الكابوريا دي؟ 25 واللوت الميه المالحه 70 وعندي لوت كنال عامل 80. عندك لوت كنال عامل، هات واحد لوت كنال كده. ادي يا جماعه لوت المزارع وادي لوت الكنال. طبعا بيحط الكيس ده عشان الخياشيم والعينين ما ايه ما تاخدش هوا وتسواج. تمام كده؟ ادي الفرق يا جماعه واضح. بكامل 80 قلت ايه؟ 80 وده 70 تمام. والدنيسة الحلوه دي؟ الدنيس ده عامل 110 اسعار كويسه النهارده. والدباره الصغيره دي؟ الدباره 45 45 وده ده الكابوريا قلنا بكام دي؟ دي 50 50 اللهم صل على النبي. الجمبري ده 130 خشابي خشابي زي العبيدي بالظبط زي العبيدي وشكل العبيدي بس الدماغ بتاعته اكبر منه اكبر شويه والقشره خشنه شويه عن الشريطي نعمة ده خشن. برافو عليك برافو عليك. بكام قلت لي ده؟ 130 130 حلو. الناس اللي عايزه تعمل بقى طاجن والناس اللي عايزه تعمل ايه تاني؟ مع الرز قلي مع الرز وقلي شغل حلو بالحجم ده. ممكن اطلع صورتك بس لحظه؟ اسف كده عشان بس تعرف الفرش ده مين. والله جالي زبون على الصور على جواب. والله ربنا يوسع عليك. طبعا الله يخليك.